السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم نهار جديد وروتين جديد ان شاء الله. غندوزو معكم روتين ديال نهار الجمعة من الفطور حتى الكسكسو ان شاء الله حتى الغدا. ايوا البنات، كان الصباح كنحل عينيا كنوجد هذا الكويس ديال القهوة كيف ما كتشوفوا، قهوة وحليب مخلطين. انا كنت كتعجبني هكا شوية مرغويه من الفوق. ايوا هادشي اللي كاين البنات. الصراحة ما الفطور الصباح ما كنقدرش نفطر، كتكون الصباح عندي الشهية مسدودة. كندير غير كويس ديال القهوة صافي، وهكا شي حليوات ولا كيكة ولا طريف ديال كيكة صافي. الماكلة والو اختكم، الماكلة قليله ما كناكلش. ايوا هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى هذا النهار يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. ايوا البنات هادشي اللي كاين. وغادي نهز هاد البلاطو ديالي وغادي نطلع للبيت، عندي واحد الاطلاله زوينة في السرجم عندي، نطلع تما وناكل على خاطري. الدراري باقي ناعسين الصراحة، كعز عليا نفطر في الهدوء، ما كنبغيش الصداع ديال الدراري مع الصباح. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هانتوما شوفوا هاد الاطلاله، واحد الغريبيه البنات داخل، واحد الغريبي على مزويناتو. هانتوما كتشوفوا هاد العنبه راها دخله قربت تدخل عندي حتى للبيت. هانتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله، عرفتي راها دايرة العنبه هاد العام، الله يكمل بالخير. ايوا هذا ما كان البنات. غنشرب هاد الكويس ديال القهوة وغادي ناكل هاد الحليوات وغادي نوض ان شاء الله للكوزينه، الله ما يدار. ايوا دابا البنات دزت باش نغسل المعينات وغادي نحك شوية هاد لابابو كيف ما كتشوفوا. جافيل ضروري، المساند الرسمي هو جافيل، تيدو جافيل ما يخطاوش. ايوا البنات وهذا ال produit كناخذو من بيم كيف ما كتشوفوا، هذا هو اللي غنحك به هاد الجهة ديال لابابو باش تما غنسبق هذيك الجهة نحط فيها الشبكة ديال المواعن، ومنين نحيد المواعنات غادي نكمل لابابو كامل. ايوا هادشي اللي كاين البنات، ما كاين غير فرك. كما كتشوفوا البنات هانتوما دوك الطبيعات عندي راهم ديال السيمه، دوك ديال السيمه مبغاش تحيد ليا، ما عرفتش. اللي كتعرف شي طريقه كيفاش تحيد نصحني بيها. ايوا دابا غادي نكمل هاد الحكان كيف ما كتشوفوا البنات. حنا العيالات راه ما كيبردش لينا القلب الا ما حكيناش، ما صبحناش نحكو، ما كاين والو الصراحة. ايوا دابا غادي الروبيني حتى هو غندوز عليه بحال هكا كيف ما كتشوفوا، ومن بعد غادي نغسل المعينات حتى هما، وغندوز ان شاء الله باش نوجد كسكسو ديالنا. واخا حنا ما كاينينش صراحة بزاف، ام المراحيه صراحة ما كايناش، مشات للدار بيضاء عند بنتها وسميتو. ايوا مشات ليا الهضرة، قلت لك حنا ما كاينينش بزاف، كاينه غير انا وراجلي وشيخي ووليداتي صافي، ما كياكلوش الوليدات بزاف راكم عارفين. المهم غادي نديرو كسكسو على قدنا، هادشي اللي كاين البنات، وخليكم مع الفيديو. البنات غادي ندوز باش نوجدو كسكسو. كيف ما كتشوفوا البنات هذا اللوغو راه صايبو لوسي، هو خدام في الطباعة صراحة. كي جاكم البنات اللوغو الجديد ديال القناة؟ ايوا هذا ما كان البنات. عندي هاد اللحيمات ها هما على قدنا، كيف ما كتشوفوا كل واحد يدير الكمية اللي بغا واللي كتناسبو. ايوا دابا غادي ندير البصله وندير مطيشه والعطريه، عصباتني الكاميرا الصراحة، ما زقاتش ليا من الصباح انا مضاربة معاها. صافي البنات اللي كنت مزروبه يلاه ساليت. ايوا ما كاين قطعوا ولكن البنات غنقلي داكشي مزيان، مني غيتقلى كدوب داك البصيله وكدوب مطيشه، ما كتبقى حتى شي حاجة باينة. هانتوما غتشوفوا معايا. ودابا غندوز ندير العطريه ديالي. ندير معلقه ديال سكينجبير ومعلقة ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم عرق، والملحه على حساب الذوق. صافي وغادا نضيف الزيت، واهم حاجة ما نساوهاش هي معلقه ديال السمن الحار. صافي غندير شوية ديال الماء باش غادا نقلي، وخليكم معايا. واخا ولدي. ودابا البنات غندوز نقي الخضرة حتى هي كيف ما كتشوفوا. غادا ندير خيزو وقريعه وشوية ديال اللفت وشوية ديال الحمص، والله يجعل البركة وخليكم معايا. الصراحة ملي كيكون حنا دينا على كنطيبوا بزاف، ملي كنكونوا هكا غير قلال كتجيني في شكل، ما ديتش على نطيب غير شوية، مولفه كنطيب بزاف يعني ال quantité كبيرة، فهمتوني البنات؟ ايوا دابا شاركت معكم غير غدانا البسيط، وقبلوا علينا كل واحد خيره في دارو. وبغيت نشارك معكم الصراحة شحال هادي ما صورنا، وقلت علاش لا نوض نصور شي حاجة، حيت صافي مني كطول المدة كتعكزي، صافي ما كتبقيش حامله تصوري. ايوا قلت راه تشجعت الصراحة، وقلت راه ندير شوية شي هكا شي فيديو ولا شي روتين وصافي مع البنات. هادشي اللي كاين، غير باش ما نغبروش على القناة وصافي. ما راه ما كاين حتى حاجة البنات والو، ها باش ما نغبروش وصافي. هادشي اللي كاين، مشاهده طايحة بزاف، كلشي طايح. ايوا ما علينا البنات. هذا الربيع دابا غندير شوية ديال الربيع والمعدنوس. هانتوما باقي جديد، راه يلاه جناه من السوق كيف ما كتشوفوا. الخضرة البنات راه غير على قدنا، وراجلي وشي خير ما كياكلوش الخضرة، يعني ما كياكلوش الخضرة الصراحة. هكا شوية ديال الخيزو صافي، البطاطا درتها للدراري، كيبغيوش الخضرة مع كسكسو بزاف. عمركم شفتوا البنات؟ كنعيا فيهم كل الخضرة، لا كيقولك لا، كيبغيو اغلبية كياكلوا كسكسو، كيغلبوا كسكسو على الخضرة. المهم البنات ها هو اللحم ديالي تقلى، شوفوا كيف ما كتشوفوا البنات. غادي تذوب هاد البصله كاملة ومطيشه صافي، بغا يطيب غير شوية اللحم، وغنقلب كلشي للبرمه، حيت اللحم شوية كيبغي الطياب. غادي نقلب كلشي للبرمه وغادي ندير الخضرة صافي. غندير الخضرة ونوجد كسكسو ديالي. هادشي اللي كاين البنات، وراه كل وحده كتعرف دير كسكسو. المهم بغيت نشارك معكم وصافي هاد النهير. ها نتوما البنات ها هو كسكسو صافي. من بعد ما ساليتو كسكستو وقاديتو، هذه الثالثة صافي هي الاخرى، جبدتو درتو في قصريه. ها في هادشي اللي كاين البنات. ايوا دابا غادا نسقي ونتغداو، والله يجعل البركة. هادشي اللي كاين. ايوا انا كصراحه كنسقي كسكسو هو الاول، كندير ها نتوما كيف ما كتشوفوا كنسقي. كان المريقه جات خاطره وجات زوينة، ما حيت قليل. ها نتوما شفتوا البنات، كان عليا نسقي في واحد القصريه عندي هكا متوسطه، غير صافي قلت هذه كسكست فيها غنسقي فيها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كل واحدة خيره في دارها. حيدت هذاك الربيع، ودابا غنحط الخضيره وغنمشيو نتغداو. انا عندي البنات البطاطا ضرورية في كسكسو، الا ما درتهاش ما ياكلوهاش الدراري. كنتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامة.